اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم دجاج محمر على الطريقه المغربيه. جا شهوه منه وغزال ما شاء الله. غادي ندوزو لطريقه التحضير ان شاء الله وتعرفوا المقادير كلها. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم قناه مريم. نتمنى لكم يوم مبارك سعيد ان شاء الله وبرفع هذا الوباء يا رب العالمين عن الجميع. اليوم ان شاء الله غادي نصاوب معكم دجاج محمر بالطريقه ديالي. انا عندي هنايا جوج دجاجات كبار، كل وحده فيها تقريبا كيلو ونص. عندي ربطه متوسطه ديال المعدنوس، عندي 4 ديال البصلات كبار، عندي هنايا واحد 5 ديال الكباب صغار ديال الدجاج، عندي الحامض مصير للتزيين، عندي هنا الحامض واحد نص الربع ديال الحامضه مصيره مقطع رقيق، عندي هنايا معلقه كبيره ديال الثومه اللي انا سبق لي وصوبتها طريه، نقيتها وطحنتها ورقتها، عندي واحد معلقه صغيره ديال السمن، معلقه كبيره ديال السكنجبير، عندي نص معلقه كبير ديال الخرقوم، عندي معلقه متوسطه ديال الملحه كتبقى حسب الذوق، عندي معلقه صغيره ديال الابزار، وعندي الملون اللي هو كيكون انا بالنسبه ليا الدجاج كيكون ضروري، هو اللي كيعطي داك النضره ديال الدجاج زوينه، وعندي هنايا الزعفران الحر. الزعفران الحر غادي نديرو ان شاء الله حتى يبدا الدجاج كيطيب ويقرب يطيب، عاد غادي نرمي شويه ديال الزعفران الحر من بعد. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للطريقه اللي باش غادي نصاوب فيها هادشي. غادي نبين قدامكم هاد المريميطه هادي، سمحوا لي غادي نبين هادشي قدامكم واضح. انا جبت هاد المريميطه ديالي هنايا اللي غادي تهز لي جوج ديال الدجاجات، غادي ندير فيها هاد البصله اللي هي مفرومه مشلضه. انا دائما كندير البصله مشلضه. غادي ندير هاد الحامض مصير، هاد 4 ديال الحامضه مصيره، غادي ندير هاد المعلقه كبيره ديال الثومه، انا كما قلت لكم انا سبق لي وصوبتها راسي، غادي ندير مع هاد المعلقه ديال السمن، معلقه صغيره ديال السمن، ما كنبغيش نكثر بالسمن لان كاين اللي كيبغيه كاين اللي ما كيبغيش. غادي ندير هاد الربطه ديال المعدنوس، ما تكثروش بزاف البنات لان دابا راه بزاف الناس كيديروها غير ربطه مجموعه وصافي، ولكن انا كنفضل نديرها هكذا. كاين اللي ما كيبغيش ديك المريحه ملي كتبغى تبدل اللون، ما كتكونش خضراء ولكن شويه كتكون عاطيه اللون مجهد. وغادي ندير هاد التوابل البنات كامله، غادي نجي لهاد الزعفران ديال اللون، غادي ندير منه النص ديال هاد الباكيه البنات لان هو كيعطي واحد اللون رائع للدجاج محمر. ودابا غادي ندير شويه ديال الزيت البلديه، ما غاديش نكثر، غادي ندير كاس فيه زيت بلديه وزيت روميه، كاس د العنبه. انا غادي نصاوب معكم كاس ديال العنبه، غادي ندير فيه النص الكبير ديال الزيت البلديه، وغادي نزيد معاه النص باش نكمل التعميره ديال الكاس ديال الزيت الروميه. Voilà messieurs dames, aujourd'hui je vais faire le poulet à la façon marocaine, le poulet djaj mohammed. Je ne sais pas comment le poulet rôti, mais avec une astuce marocaine. Voilà, j'ai 2 poulets, presque 1,5 kg dans chaque. Ici dans la marmite, comme je vous avais vu, j'ai mis une petite botte de persil, j'ai mis 4 oignons moyens, 4 gousses de l'ail, j'ai mis le safran colorant, j'ai mis une grosse cuillère à soupe de gingembre poudre, j'ai mis la moitié de curcuma, la moitié de la grosse cuillère à soupe de curcuma, j'ai mis une grosse cuillère, une cuillère moyenne du sel, parce que le sel ça reste par rapport au goût de tout le monde, et j'ai mis je vais mettre le safran, vraiment le pur safran. Voilà. Et comme je vous ai dit là, j'ai mis un grand demi de l'huile d'olive et j'ai complété avec l'huile de table. Et j'ai mis le citron, le confit de citron. Ici j'ai 3 morceaux de citron, ça c'est pour vraiment décorer la recette après.
Et ici, j'ai 4 morceaux de foie de poulet. Voilà, j'ai mis tous les ingrédients ici dans la marmite. Et l'huile, je ne vais pas le mettre maintenant. Chaque personne, comment qui met sa recette. Moi, l'huile, je le laisse jusqu'après. Je ne le mets pas tout de suite. Maintenant, je vais mettre vraiment... D'abord, Inch'Allah, البنات غادي ندير واحد لا طاس ديال الماء. Maintenant, je vais mettre une tasse d'eau, comme ça. Et je vais mélanger tous les ingrédients ici. دابا غادي نخلط كلشي. هاد المقادير مجموعين هنا البنات. كنخلط هاد المقادير هكذا. خلطو مزيان باش داك الطرف ديال السمن حتى هو يدخل مع داك الخليط. il faut bien. Oui, et j'ai mis un petit peu du beurre râsé parce que ça donne un très bon goût à cette recette. Le beurre rassis. Il faut pas faire attention à mon français, parfois c'est comme ci comme ça quoi. L'essentiel que tout le monde comprend. Voilà, je vais prendre la première poule. Je vais remplir à l'intérieur. Je vais prendre vraiment... Attendez, je vais voir. Est-ce que vous voyez bien? Oui. Alors, je vais vraiment mettre un petit peu de mélange à l'intérieur. J'essaie de mettre un petit peu sur les côtés où il y a un petit peu la chair là. Un petit peu... Voilà, البنات أنا دابا كندير هاد التعميرة هاد الشرمولة. كندخلها في هاد الدجاجة مزيان ومن الجوانب. وكندخلها في الداخل فيها لداخل في القلب ديالها. كندخلها وكندهنها مزيان. Voilà, j'ai vraiment mis tous les ingrédients avec les oignons et tout à l'intérieur de poulet. Et maintenant je vais prendre le deuxième poulet. La même chose. Je vais essayer de tout étaler mon poulet à l'intérieur. Et je prends la chair qui est tout près des cuisses. Et je remplis là un petit peu les morceaux d'oignon et tout le mélange. Et de l'autre côté c'est la même chose. البنات انا كيعجبني ندير هاد الطريقه هادي. كندخل شويه ديال هاد الخليط في داك الجوانب اللي تحت لي كويس. ماشي كلشي ولكن شي حاجه قليله. المهم باش داك التوابل كتدخل لنا مزيان في الدجاجه. وكندهنوها البنات. هانتوما كندير عاوتاني من جهه العنق. ودابا الحاجه اللي هي زوينه في هذا الشيء وهو هاد الجنيحات اللي كانوا عندي حتى هما كنديرهم. فوالا rassembler les cuisses de poulet pour qu'ils seront vraiment bien mises. Regardez, moi je lave toujours les élastiques avec quoi que j'achète, qui sont déjà quand j'achète le poulet, ils sont dedans. Alors moi qu'est-ce que je fais? Je prends un petit peu البنات. هانتوما غادي نشدو هاد الاخر. راكم عارفين المغاربه ديالنا surtout les gens qui ont l'habitude de faire qui font les recettes de poulet. Alors voilà, je vais essayer de rassembler les deux cuisses avec les élastiques que j'ai bougé de poulet avec quoi qu'ils ont été liés avant. Moi je garde toujours cet élastique là parce que c'est des élastiques vraiment alimentaires. Voilà, regardez, il faut qu'il sera comme ça. Voilà. Et le poulet pour le cuire, il faut toujours que vous le mettez sur le blanc, sur la poitrine. La poule, il faut la mettre toujours, le blanc de poulet, c'est ça que vous allez mettre en bas. البنات هانتوما كتشوفوا حيت الطريقه ديال هذا الخيط خصني نكون نعرف كيفاش نصاوبها مزيان. فوالا دابا انا غادي ندير لها هكذا البنات. كندوزها مور الفخذ. كندوزها من مور الفخذ الاخر وعاد كنجمع هاد الفخيدات باش داك الالاستيك كيجي زوين ما كيجيش هانتوما. voyez, il tient vraiment bien. Et maintenant je vais les mettre un petit peu croisés. البنات انا دابا غادي نعمر. غادي ندير الماء ماشي بزاف
غير يوصل النص ديال الدجاجه. ما خصكمش ديروا الماء بزاف. il faut pas mettre beaucoup d'eau. il faut que l'eau arrive un petit peu aux cuisses de poulet. Vous voyez, voilà, à cette façon là exactement, parce qu'il faut pas remplir beaucoup d'eau. Et je vais fermer ma marmite et je vais le mettre sur le feu et je vais le laisser cuire sur le feu bien doux, sur 5 ou 6. فوالا البنات، انا دابا راني صوبت الدجاج ديالي الحمد لله. انا شرملته على حقه وطريقه بالطريقه ديالي، كل واحد والطريقه ديالو باش كيصاوب البنات الدجاج. انا الطريقه ديالي هي هذه. كيجي الدجاج غزال. غادي نرجع عندكم من بعد البنات ان شاء الله، ومن بعد ان شاء الله غادي نقطع هاد الكبده. tout à l'heure je vais couper les foies aux petits morceaux et je vais les jeter quand le poulet sera presque cuit. Je mets de l'huile en ce moment-là et en même temps je vais mettre les morceaux de foie. البنات انا دابا ان شاء الله غادي نخليكم، غادي ندير الدجاج ديالي يطيب. غادي ندير هاد الدجاج ديالي نديرو يطيب. انا غادي نبين لكم مزيان الطنجره الماء شحال عندي فيها. هانتوما غادي نخلي هاد الدجاج ديالي حتى يطيب مزيان، ومن بعد غادي نرمي داك الطروفه ديال الكبده حتى يكون الدجاج طاب، ونرمي ديك زويته ونخليه يطيب على خاطرو حتى تعقد لنا المرقه، ونرجع عندكم من بعد البنات. البنات ها هو تبارك الله الدجاج محمر ديالي وجد. اش غادي نقول لكم، لان ما غاديش نقدر ندير في هاد الجهه هذه قليت فيها اللوز، عندي شويه. هانتوما كتشوفوا تبارك الله كي جات محمره على حقها وطريقها من كل جهه. دابا هاد التيلمون اللي طايبه بزاف ولاو هاد الجناب ديالها كيطيحوا، ماشي مشكل. غادي نحاول باش نشدهم هكذا البنات. انا هاد الدجاج محمر درتو غادي نديرو بالزيتون واللوز. كنت غادي ندير البيض ولكن درتو بالزيتون واللوز من الاحسن. هانتوما البنات دابا انا غادي نحط الدغميره ديالي. تبارك الله الدغميره ديالي جات عاقده غزاله. هانتوما كتشوفوا جات غزاله ولا اروع. درت فيها داك القطايع. دابا غادي نديرو هاد الدجاج مصير اللي غادي نديروه هنايا فوق الدجاج. وديك الكبده كما قلت لكم جات غزاله ولا اروع. هانتوما جايه هنايا هكذا. هانتوما كتشوفوا البنات الصلاه على النبي جات غزاله. دابا غادي نديرو عليها هاد اللوز محمر. هاد اللوز راه معروف كما العاده، اللوز اللي كنديرو الدجاج محمر دائما. غير انا راني غفلت عليه شويه البنات، ما كانش خصو يطيب بزاف. هاد اللوز كان خصو يطيب غير شويه بركه، ولكن انا حمرته بزاف ماشي مشكل. دابا ان شاء الله غادي نقدموه على هاد الطريقه هذه. جا غزال ولا اروع، بالصحه والراحه، ونتمنىكم تجربوه ان شاء الله. البنات ها هو الطبق النهائي ديالنا ديال الدجاج محمر. جا غزال ما شاء الله، شهوه منه. نتمنىكم تجربوه ان شاء الله بالصحه والراحه للجميع. ما تنساوش ديروا لي لايك وتكيو على الجرس فين ما يكون شي جديد توصلوا به ان شاء الله بالصحه والراحه. و un bon dimanche à tous. Voilà ma présentation de poulet rôti que on a fait à la façon marocaine. Et je l'ai vraiment garni avec le citron confit, avec le confit de citron et des olives et des amandes vraiment grillées.
J'espère que vous avez fait les likes et abonnez-vous à ma chaîne. Comme ça, à chaque fois qu'il y a des nouvelles recettes, vous allez les recevoir. Au revoir et bon dimanche.